السلام عليكم. لو انت اهلاوي بجد فانت اكيد مش مبسوط من اداء النادي الاهلي. النادي الاهلي النهارده فاز على الاسماعيلي 2-0 ولكن باداء غير مقنع لجماهير النادي الاهلي. يعني زي ما احنا شفنا النهارده حتى الهدفين اللي جم مش من تيكي تاكا، مش من فرص حقيقيه خلقها النادي الاهلي على مرمى الاسماعيلي. يعني النهارده شفنا ان مفيش حلول فرديه، مفيش تحركات سريعه، مفيش ضغط سريع على دفاع الاسماعيلي حتى يعني في المركز الاخير ال 21 خلاص بيصارع على الهبوط. اللعيبه والكواليتي بتاعت الفرقه قليله جدا يعني مقارنه بلاعبي النادي الاهلي. طبعا يعني ما تجيش تقول لي بقى اصل غياب زيزو، اصل غياب عاشور، اصل غياب تريزيجيه. انا من وجهه نظري انا اللعيبه كلها قريبه من بعض في المستوى يعني اللعيبه كلها ما فيش يعني حد فيهم فارق عن التاني فرق كبير جدا في المستوى. الكل متقارب من بعضه. فانا شايف الصراحه ان النادي الاهلي في الفتره الاخيره ما اداش اداء مقنع لجماهيره. يعني الجماهير يعني بتتفرج على النادي الاهلي عشان حبها للنادي، ولكن هي مش مستمتعه باللعب اللي بيقدمه لاعبي النادي الاهلي. ويعني لو جيت مثلا بصيت على المباريات السابقه للنادي الاهلي هتبص هتلاقي انه متعادل مع يانج افريكان 1-1. البنك الاهلي 1-1 يعني خسر نقطتين في الدوري. شبيبه القبائل والنادي الاهلي برضه تعادل 0-0. يعني لو بصيت على الدوري هتلاقي ان النادي الاهلي لعب 15 مباراه منهم كام تعادل. هتلاقي النادي الاهلي متعادل 6 مباريات من 15 مباراه. يعني ده رقم كبير جدا ان النادي الاهلي يتعادل 6 مباريات في اخر 15 مباراه في الدوري المصري. لا ده رقم كبير. يعني لازم مسؤولي النادي الاهلي والجهاز الفني يعني يقفوا كده ويشوفوا ايه المشكله، يعني ايه المشكله اللي عند اللعيبه. يعني عندك بعض اللاعبين تحس ان هم تايهين في الملعب. عندك بين رمضان مثلا، لا بين رمضان تحس ان هو راجل زعلان مقموص متضايق. يعني النهارده جاب جون، اول جون ليه مع النادي الاهلي في الدوري، ما جابش غير جونين بس، جون في كاس العالم والجون الثاني اللي في الدوري اللي هو النهارده اللي هو كان بايلك كده اللي هو خبط في كذا لاعب وراحت له. يعني الكوره مش ملعوبه اصلا، يعني ما فيش لعب. النادي الاهلي ما قدمش اللعب ولا التيكي تاكا ولا مش بقول لك يا اخي سيدي بقى زي برشلونه، بس اعمل فرص، انت اللي اصنع فرص لنفسك. لكن كورتين بالحظ. الجون الثاني برضه ياسين مرعي الكره خبطت في المدافع ودخل الجون بايلك بالحظ. يعني بصراحة أداء غير مقنع تماما بالنسبة للنادي الأهلي. فوز ولكن فوز مش مرضي جدا، مش مرضي خالص لجماهير النادي الأهلي. محمد برمضان أنا مش عارف ليه الراجل مش متحمس كده، مش حاسه في الملعب مش يعني حماسي، مش بيلعب بحماس. يعني احنا عايزين لاعب يكون حماسي في الملعب، بيجري بيأدي عايز يعمل حاجة. احسن ما تجيب لي نجم ما بيلعبش، يعني منزله في الملعب ما بيعملش اي حاجة. يعني الكرة تجري ما بيجريش وراها، اللي يروح يجيبها بقى يروح يجيبها، انا ماليش دعوة. تحس انه مقموص كده متضايق. يعني هو حد مضايقه؟ انا الصراحة مش عارف يعني. طيب يعني حتى في المباراة الأخيرة اللي تعادل فيها النادي الأهلي قدام شبيبة القبائل. شبيبة القبائل يعني في المركز الرابع في مجموعة النادي الأهلي. يعني شبيبة القبائل حتى الشوالي لما جاء علق على الماتش قال إن شوبير هو اللي أنقذ النادي الأهلي من هزيمة محققة وهو رجل المباراة. حتى قال أنا يعني علقت على النادي الأهلي في مباريات كتيرة جدا في دوري أبطال أفريقيا، بس ما كانش بهذا يعني ما كانش مستواه كده، ما كانش مستواه سيء للدرجه دي. يعني ما شافش النادي الاهلي بالمنظر ده او بسوء اللعب ده من بدري قوي. حتى الشوالي لاحظ الحكايه دي. فبصراحه النادي الاهلي اخر كام مباراه ما فيش اي اداء مقنع. ربنا سترها معانا بالحظ، تعادلنا قدام شبيبه القبائل. النهارده بالحظ برضه بنجيب هدفين وبنكسب 3 نقط. يعني حتى مركزنا في يعني انت بالكواليتي اللي عندك ده وباللعيبه اللي عندك دي بصراحه المفروض النادي الاهلي يكون فارق عن المركز الاول كمان. ولكن الاداء بصراحه غير مرضي وغير مقنع للنادي الاهلي. عندنا مباراه مهمه جدا مع الجيش الملكي يوم 15/2 يوم الخميس الساعه 9:30 مساء. ولو لعبنا بهذا الاسلوب بصراحه احنا هنتغلب. يعني النادي الاهلي هيشيل مستريح بالاداء اللي احنا شايفينه ده.
قدام الاسماعيلي. النادي الاسماعيلي مستسلم تماما، وانت برضه مش عارف تخلق فرص، مش عارف تعمل فرص لنفسك عشان تسجل بيها اهداف. فانت هتلاعب الجيش الملكي وانت بالمنظر ده هتشيل. طبعا احنا عايزين ناخد حقنا من الجيش الملكي، رحنا المغرب وانضربنا بالازايز وحصل فينا يعني بهدله، كانت دراما هناك في المغرب. فاحنا طبعا عايزين نرد طبعا اعتبارنا هنا في القاهره او هنا في مصر، طبعا مش بالضرب ولا بالبلطجه، ولكن على الاقل نفوز الماتش ده بسكور، نفوز باداء مشرف، نعلمهم يعني ايه الكوره، ناخد حقنا في الملعب. فانت بالمنظر ده بصراحه احنا مفيش يعني بصيص حتى من الامل ان احنا ممكن نعمل اي حاجه ولا حتى ناخد حقنا من الجيش الملكي. يوسف العامر النهارده شارك مع النادي الاهلي، لمساته بتقول ان هو لاعب عالمي، لاعب من طراز فريد، عرضياته ولمساته بتدل على انه لاعب فعلا عالمي. عايزين نبني النادي الاهلي او نبني فريق النادي الاهلي او تيم النادي الاهلي على الراجل ده. يوسف بالعمري باك شمال، يعني بصراحه ممتاز جدا، لمساته تحركاته، لا يوسف بالعمري يعني كواليتي نادر جدا. يعني من وجهه نظري انا من اهم اللاعبين اللي تعاقد معهم النادي الاهلي في الفتره الاخيره او في الموسم ده. كاموش دي تاني مباراه لي مع النادي الاهلي بيشارك فيها، النهارده شارك حوالي 70 دقيقه مع النادي الاهلي ونزل اساسي، ولكن في علامات استفهام كبيره جدا على كاموش. كاموش ما اداش الاداء المقنع لجماهير النادي الاهلي، مش هقول لك مش حتى للمدرب ولا الجهاز الفني، ملناش دعوه، احنا اهم حاجه يكون الجمهور مقتنع باللاعب. يعني هتيجي تقول لي مثلا اصل المدرب مقتنع بيه، انا ماليش دعوه، ما ممكن يكون المدرب مقتنع بلاعب وهو مش بيأدي، وهو مش مقنع لجماهيره ولا مقنع لاداره النادي الاهلي، لان اداره النادي الاهلي بتحترم الكوتش او بتحترم المدرب. فممكن يكون اللاعب بيلعب وهو يعني بدماغ المدرب بس، يعني المدرب مقتنع بيه، بس كان مش لحد هذه اللحظه. يعني انا حاسس ان هو يعني مش هتقول بقى ما اندمجش، اصل اقول لك على حاجه، السواق سواق، هتجيب سواق هيركب اي عربيه هيسوقها، فكمهاجم لمساته ما تقولش ان هو يقدر ان هو يقود النادي الاهلي في الفتره اللي جايه، والنادي الاهلي يقدر ياخد بيه بطولات. يعني النادي الاهلي جايب المهاجم الاجنبي ده عشان يقدر ياخد بيه بطولات، ينافس بيه في دوري ابطال افريقيا، ينافس بيه في الدوري العام، ولكن بالمنظر ده بصراحه لمساته ما تقولش ان هو مهاجم قناص. ولكن هي يعني ارقامه كانت مع فريقه السابق كويسه، ولكن انا مش عارف يعني مش مقتنع بيه حتى هذه اللحظه، ومفيش حد اصلا مقتنع بيه لحد دلوقتي. يعني زي ما قلت لكم السواق سواق بيسوق اي عربيه، فانت لمساتك كمهاجم قناص تقدر تقود النادي الاهلي في الفتره اللي جايه، لا ما توحيش بكده خالص. جات له كام فرصه النهارده، يعني ما كانتش فرص كتيره، كانوا فرصتين يعني ما كانوش طبعا محققين يعني، ولكن ما سعاش فيهم وما كانش عند حسن ظن الناس والجمهور. فبالتوفيق ان شاء الله لكاموش في الفتره الاخيره، ولكن هو لازم يشد حيله الفتره اللي جايه، لان انت عندك اتنين مهاجمين بره، انت عندك محمد شريف وعندك مروان عثمان، فانت كده راكن اتنين بره وانت اللي بتلعب اساسي. ومن وجهه نظري ياس روبا ما كانش المفروض ان هو يبدا بيه، يعني الراجل لسه جاي جديد، لسه عايز يتعرف على اللعيبه، لسه ما مش في المود، لسه الراجل ما اندمجش مع اللعيبه. حتى بنشوف حتى النهارده في ماتش الاسماعيلي شفنا ان كذا لاعب من النادي الاهلي بيحاول ان هو يحمسه، بيحاول ان هو يدخله في مع التيم، يدخله مع الفريق، يخليه يندمج معاهم. شفنا كذا مره او كذا لقطه مع بن شرقي وهو بيتكلم معاه، فاللعيبه بصراحه بدورها بتحاول ان هي تدخله في المود وتدخله مع الفريق عشان يندمج معاهم بسرعه. نتمنى ان كاموش يعمل حاجه الفتره اللي جايه، ولكن يعني بصراحه ما كنتش مرجح خالص ان كاموش يجي ويمشي جراديشار، لان جراديشار الصراحه افضل منه بامانه، احسن من كاموش حتى هذه اللحظه. الراجل لسه ما قدمش كل اوراقه، ولكن لحد هذه اللحظه اللي شفناه منه مش افضل خالص من جراديشار. جراديشار مشي من النادي الاهلي، راح اعاره ايضا 6 شهور، والنادي الاهلي بيدفع له جزء من راتبه، لان النادي اللي راح له مش هيدفع له راتبه كله، فالنادي الاهلي متحمل جزء من راتبه. فبصراحه خساره ان كان جراديشار يمشي
من النادي الاهلي كنا يعني كان هيأدي اداء افضل من كاموش في الفتره دي. بصراحه يعني احنا كمان داخلين على مباريات قويه جدا. النادي الاهلي داخل على دور الثمانيه، بعد كده هيخش على دور الاربعه، وهنخش في نهائيات افريقيا. واهم حاجه بالنسبه لنا وبالنسبه لجمهور النادي الاهلي هو كاس افريقيا او بطوله افريقيا. فبالتوفيق ان شاء الله للنادي الاهلي في الفتره القادمه، ولكن تستوجب نظرة من إدارة النادي الأهلي على التيم والفريق. اللعيبة تايهة، مش مرتبطة، مش مترابطة. لعب النادي الأهلي اللي احنا عارفينه ومتعودين عليه مش هو ده لعب النادي الأهلي اللي احنا متعودين عليه. الجمهور يعني مش راضي عن الأداء بتاع اللاعبين. إيه هي المشكلة؟ فين المشكلة؟ لازم نلاقي حل ونعالج المشكلة دي قبل ما نخش في المعمعة. خلاص الدوري دخل في الجد. اي نقطه بتروح بتاثر على الدوري، بتاثر على ترتيبك في الدوري. كمان انت داخل كمان على دور الثمانيه في دوري ابطال افريقيا، فكل اللعيبه لازم تكون فايقه. ولو اللعيبه ما فاقتش، النادي الاهلي ما قداموش غير هما بطولتين: الدوري ودوري ابطال افريقيا. وجمهور النادي الاهلي مش مستعد ان هو يخسر بطوله من الاثنين. فلازم يكون في وقفه من اداره النادي الاهلي عشان تشوف حل للاعبين. ايه المشكله؟ يعني إيه يعني ليه اللعيبه تايهه كده؟ فين لعب النادي الاهلي بتاع زمان؟ هل المشكله في المدرب؟ مشكله في اللاعبين؟ فلازم وقفه من اداره النادي الاهلي لحل هذه الازمه. ليه تعليق ايضا بسبب حكم مباراه النهارده ما بين النادي الاهلي والاسماعيلي، محمود وفا. محمود وفا الصراحه انا شايف ان هو جاء على النادي الاهلي في الانذارات 4 انذارات لا يستحقهم النادي الاهلي. يعني اي كوره بانذار، اي كوره بانذار، اي كوره بانذار، مع ان الاسماعيلي اللي مش ضاغط اصلا على النادي الاهلي عنده انذار وحيد. يعني المفروض العكس يعني. ولكن تدخلات بتاعت لاعبي النادي الاهلي ما كانتش تستوجب انذار. يعني ممكن فاول، ولكن انذار صعب جدا. يعني عندك اول كوره بتاعت حسين الشحات لما نط مع اللاعب بتاع الاسماعيلي اداله انذار. ما تستوجبش انذار وممكن ما تحسبش فاول اصلا يعني، ولكن اداله انذار. بعد كده الشناوي اتكلم معاه اداله انذار في انذار في انذار. 4 انذارات الصراحه كتير جدا في المباراه على النادي الاهلي. وانا شايف ان ال4 انذارات يعني غير مستحقين تماما. كل التوفيق والدعم للنادي الاهلي في المباراه القادمه ان شاء الله. اشوفكم في الحلقه القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله.